بهذا الفيديو رح نعمل كثير شغلات. اول شيء رح نفتح درع المليون سوا، كثير كثير مبسوطة بهذا الشيء. ثاني شيء رح شارككم 10 حقائق شخصية بهالمناسبه، فاللي بحب يعرف معلومات شخصية عني او شغلات او حقائق هذا الفيديو رح تحبوه. ثالث شيء رح اعلن عن الفائزين، ورابع شيء حبيت اخبركم اياه انه يمكن هذا الفيديو يكون هو اخر فيديو بهذا المكان بهذا البيت، لانه انا انتقلت على بيت ثاني. يعني الفيديوهات اللي شفتوهم بالشهر الماضي كلهم كانوا مسجلين من قبل وكانوا عم بينزلوا لكم بشهر 9، وصار لي يعني يمكن بهالفترة هاي انا اكون يعني بمكان ثاني، فبس حبيت اخبركم هالشيء. اول شيء حابة افرح معكم بالدرع المليون. درع المليون تاخر علي لانه انا طلبته متاخر، لانه كنت بدي انقل بفترة من هذا البيت، بس بعدين باخر لحظة قررت انه يعني اعمل له ال order وخليه يجي واخده وروح. ف yeah خلينا نروح نفتح درع المليون ونرجع. فتحنا الصندوق سوا، كثير حبيت درع المليون، انا كثير مبسوطة فيه عن جد، كثير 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 فرحانة فيه، لانه انا بعد ما تتعبوا كثير وتعملوا فيديوهات وهيك وبالنهاية يجيكم هيك هديه من شركة يوتيوب عم بتقدركم بتقدر جهدكم، كثير بتنبسطوا. انا كثير انبسطت. بدي اشكركم كثير وبدي اقول لكم انه انتم عائلتي، رح تضلوا للابد عائلتي ورح تضلوا موجودين كلكم شو ما كنتوا، شو ما كان عمركم، من عمر السنة لعمر ال100 سنة. بحبكم كثير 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 كثير، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله عن قريب رح اعمل هيك لقاءات معكم، فتحمسوا لهذا الشيء. وهلا خلينا نبلش بال10 حقائق الشخصية عني. كثير بحب السيارات وكثير بحب السرعة بالسواقة كثير، like ما بعرف ليش بحب العالم اللي بيسوقوا بسرعة، بحب السرعة وبعرف انه هذا الشيء غلط بس انا بحبه. واكثر نوعين سيارة انا بحبهم هن المرسيدس ال E-Class وال Range Rover. الوزن اللي انا فيه هلا هو اكبر وزن وصلت له بحياتي، وطلعت المشكلة مش بس مشكلة الكوليسترول والشغلات الصحية اللي كانت، كمان في عندي مشكلة بالغذاء بس بتتعالج لانه بداية المشكلة يعني، فهي كانت اللي مسببت لي الكثير الوزن اللي عم بيطلع بينزل اللي مش يعني. أنا بلشت أحكي من لما كان عمري 7 شهور، لهيك لساني طويل لا بحكي كثير، بس إنه عن جد كانت ماما، هلا ماما بتحكي لي بتقلي كنتي عم تقولي تلفظي اللفظ ما با، ولما بنادي لك يعني بتقولي، يعني لما بنادي لك نور بتقولي اه يعني. أنا إنسانة ما عندي وقت فراغ، بتعرفوا وقت الفراغ اللي لما مثلا بيكون عندكم شغلة فمثلا بتلغوها بيضل عندكم هذا الوقت فيكم تعملوا اللي بدكم إياه، أنا هذا الشيء ما عندي بحياتي، إذا بلغي شغلة دغري في شغلة ثانية رح تجي وتاخذ مكانها هي الشغلة اللي أنا لغيتها. كثير بخاف من الحشرات بشكل عام، يعني لأنه بحسهم هيك صغار وفيهم يأذوكم بدون أنتم ما تشوفوهم أصلا أو تلاحظوهم، فبخاف من الحشرات، ولكن تحديدا الحشرة اللي ممكن أنا انهار، اتشاهد، موت، ما بعرف شو، اللي هي العناكب. أنا كثير عندي فوبيا من العناكب، بخاف من العناكب. أنا أكثر مدينة بحبها بكل الحياة قبل ما أزورها هي ميامي. كثير كنت أحب ميامي، كثير كانت ببالي هالمدينة. سبحان الله أول مدينة فت عليها بأمريكا أو نزلت فيها هي كانت ميامي، والمدينة اللي عملت فيها حادث كبير على ال highway بأول هي السنة كان كمان ميامي تقريبا، يا يمكن ميامي أو أورلاندو. أنا كثير بحب الشعر الأسود، ما بحس إنه ممكن أصبغ شعري بالكم سنة اللي جاية، لأنه أنا كثير كثير بحب الشعر الأسود وبحب الشعر الأسود بشكل عام. دائما بشوف عالم بيسألوا هل أنا بشتغل؟ إيه أنا بشتغل، وشغلي بيختص بذوي الاحتياجات الخاصة. 2016 اللي هي السنة كانت سنة ناجحة عن طريق العمل، كمان المدرسة، تخرجت من الثانوية، كانت أول سنة جامعة إلي بهي السنة، وكمان اليوتيوب. بس كانت سنة كتير متعبة على الصعيد الشخصي وعلى العلاقات الشخصية والصداقات. اكتشفت كتير كتير fake friends، كتير اصدقاء مزيفين، كتير عالم اكتشفتهم، وبشكر الله اني اكتشفتهم، بس بوقتها كانت شغله صعبة انه تكتشف، انه توثق بشخص بعدين تكتشف انه هو ما بيستاهل هي الثقة، فكتير من هالناحية الشخصية كانت كتير صعبة. أكثر وقت بحبه لما بعمل مسابقة وبتخلص وبيجي الوقت اللي أعلن فيه عن الفائزين وأبعث لهم الهدايا، لما هيك يفضى مكان الهدايا تبع الفائزين أنا نفسيا برتاح. ما بتتخيلوا قديش مسؤولية صعبة إنه تبعتوا الهدايا لأصحابهم، تضلكم تراسلون وإذا بدكم منهم شغلات. فلهيك بهذا الفيديو yes أنا هلأ بكون أعلنت عن ال10 فائزين بال10 حلقات من المسلسل، وروحوا على كل حلقة من حلقات المسلسل رح تلاقوا بصندوق الوصف اسم الفائز ورابط لقناته مشان تعرفوا أي قناة بالذات اللي هي ربحت، كله موجود بصناديق الوصف تبع الفيديوهات، فروحوا شوفوا إذا أنتم فزتوا هلأ أو لا. كمان حابة منكم قبل ما تروحوا في هيك مثل ال i هون اضغطوا عليها، صوتوا على أكثر حلقة حبيتوها من المسلسل، please صوتوا مشان أعرف شو الحلقة اللي حبيتوها. استنوا شغلات كتير بتجنن جاية بالمستقبل. وبس هاد كل شي لليوم، أنا نور بحبكم خيرات الله، وبشوفكم وين وإمتى بالفيديو الجاي إن شاء الله. Bye bye.